الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. السلام عليكم حبوباتي، كراكم لاباس؟ يا ربي يلقاكم هاد la vidéo بخير وعلى خير. اخواتي، كما راكم تشوفوا هنا، هذا هو الزوج نتاعي، كان مريض، راه في المستشفى، كان في المستشفى، والحمد لله والحمد لله على كل حال. اخواتي، كما قلت لكم، الظروف هي اللي خلتني نغيب على خواتاتي، على عائلتي الثانية، بحكم اني كنت مع الزوج تاعي في ولاية وهران لمدة شهر كامل و3 ايام او 4 ايام. الله غالب خواتاتي، نتمنى له الشفاء العاجل. اليومنا هذا عنده عملية تاع قلب، ان شاء الله ادعوا له، ادعوا له اخواتي بالشفاء. اخواتي كاملين، كما قلت لكم، هنا في الولايات بشار، لا غالب، خطرات الواحد بحكم انه اول يوم يدخل شافوه، داروا له الفحوصات، قاموا به، الله كما نقولوا الله يفرحهم، داروا العمل تاعهم وعطاونا باش ندوه ثاني للطبيب مختص نتاع القلب باش يشخص له الحالة نتاعه. هنا كان بايت هذه 3 ايام هنا في السبيطار نتاع في المستشفى تاع ولاية بشار، ومن بعد كينا قالوا لنا باش تروحوا تدوه، ديروا له، تدوه لطبيب مختص. نهار الاخر قالوا لنا ديروه لطبيب مختص. ودعواتكم اخواتي. مرحبا بكم اللي دخلتوا جداد، مرحبا، وكل فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد مني. وشكرا لكم اخواتي اللي كنتوا تدعوا معايا مع الزوج نتاعي. حنا في الاول كنا حاسبين asthmatique، الله غالب، ومن بعد اكتشفنا. هنا هذا هو النهار الثاني، ركبت انا وياه في l'ambulance، قالوا لنا باش تروحوا باش تشوفوا تشخصوا له الحالة نتاعه، وكانت الفاجئة الكبرى. والحمد لله على كل حال، ربي اللي يعطي، الحمد لله، اي داء ودار له الدواء، الحمد لله الحمد لله. ربي يشافينا ويشافي كل مرضانا وجميع الأمة الإسلامية إن شاء الله، بإذن الله المولى العزيز الكريم. هذا هو الزوج نتاعي، رحنا ديناه في l'ambulance، كيما نقول باش طبيب مختص اكتشف عنده القلب. من بعد كينا اتجهنا هنايا لولاية وهران. كما راكم تشوفوا، هو الحمد لله بدا راه مجمع، كما راكم تشوفوا، الحمد لله بدا يريح شوية. داوه الاب تاعه، ربي يطول في عمره، خاوته عند امه اللي هي في وهران. الحمد لله الحمد لله، قاموا به، فوتوا عليه، ما كانش يتمشى، الحمد لله ولا يتمشى، ما كانش ياكل، الحمد لله ولا ياكل، عاود رجع لوليداته. هذه هي هنايا في الدار نتاعنا، رجع للابناء نتاعه باش يشوفهم وقت الموعد نتاع العملية ويعيطوا له. خواتاتي وخوتي، دعواتكم مع الزوج نتاعي باذن المولى العزيز الكريم. الله غالب، هنا الولاد كانوا متوحشين. هذا ولدي الكبير راه مجمع، وكانوا الناس يجوا يطلعوا عليه، راكم عارفين زيارة المريض، يجوا كاملين الناس يطلعوا عليه كل نهار والبركة تاعه. شكرا لكل الناس اللي وقفوا معانا، اللي قالوا لنا الكلمة الطيبة، كل واحد على الدعاء نتاعه، كل واحد على الكلمة الطيبة تاعه. الحمد لله الحمد لله على كل حال. الاخوات اللي كنت قلت لكم، الله غالب، هذا واش شدني عليكم، راكم عارفين، بحكم اللي كنت غايبة. هنا وليداتي توحشوا مساكين الطياب تاعي، قالوا لنا ماما دير لنا طاجين تاع مرقه، راكم عارفين تاع جلبانه. درت لهم طاجين هكا في الاخر العشاء تاعهم. وكما قلت لكم، راكم عارفين غياب على الدار ماشي ساهل، شهر بغياب على وليداتي، وقت الاختبارات فوتوه وحدهم، باش نقوم بالزوج تاعي كنت نكون معاه بالسيف. جيت هنايا، راكو عارفين، هنا طيبت له حريره، راكو عارفين خفيفه، légumes، درت له شوية دجاج هكا boulettes صغار، حطيت له يفطر مع شوية سلطة وحبه تاع تشينه. والله يخلف على الاخ تاعه، على الوالد نتاعه، ربي يطول في عمره ويخليه لينا تاج فوق الراس. الحمد لله الحمد لله على النعمة، الحمد لله على كل واحد اللي عاوننا، اللي وقف معانا، اللي حسن لينا العون، الحمد لله. هنا كانت الأخت اليوم جمعة، نقول لكم جمعة مباركة. هنا درت ليها المسمن، درت شوية تاع طعام، فرحت وليداتي. وكان ان شاء الله كاملين اللي وقفتوا معنا ربي يجعلها في ميزان حسناتكم. اخواني اخواتي، كما قلت لكم، حطوا لختكم، عاونوها، راكم عارفين الحال. الله غالب، العمل اللي كنت فرحانة به خرجت منه، دركا راه هو لا خدمة ولا لا خدمه. الحمد لله الحمد لله على كل حال اللي ربي عطانا. هنا درت شوية مسمن لحماتي تاني، كيما قلت لكم، كيما وريت لكم، جات هي وبنياتها، فرحت، شافوا خالهم اللي جا زارني، بالسيف نقوم به بالسيف، الحمد لله. وشكرا لكل واحد وقف معايا، ربي ان شاء الله يوقف لها، ان شاء الله وحط لي بصمة، ان شاء الله يحطها له في ميزان حسناته ويحطها له في الجنة ان شاء الله باذن الله. هذا كاس اتاي درته ليهم. مرحبا بكم كلكم اخواتي اللي فرحتوا معايا واللي تمنيتوا لي الخير، كل واحدة باسمها، كل البنات اللي في ال groupe كاملات خواتاتي، ابني عبد الله، ابني عادل، كاع الاخوان اللي حضروا معايا اللي راهم يتمنيوا لي الخير. نقول لكم هذه انا الله غالب، هذا هو الوقت اللي باش حطيت لخواتاتي هذا الفيديو. راكم عارفين وحده غياب شهر كامل ماشي ساهل، ودار ما فيها لا الوالد ولا الوالدة، لا امهم لا باهم، راكم عارفين اللي عندها غير الاولاد، اللي ما عندهاش البنات يقول لك اللي ما عنده بنات ما عرفوا الناس باش مات. الحمد لله. هنا هاد المقتطفات من وهران، كنت في ولاية وهران، هنا قرب مسكن تاع بيت زوجي، دار الاهل تاعه. الحمد لله كنت نخرج نشري له هكا كاش حاجة ولا نجيبها له، وما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية المولى العزيز الكريم.